ان يكون حد تعرض لاي نوع من انواع الايذاء البدني او الجنسي، وده بيبقى ساعات سايب لهم فكره صغيره في ذهنهم مرتبطه بالالم، بالخزي، بالعار اللي بيبقى علاقته بالمنطقه دي من الجسم. فاي حد هيقرب منها هيصحي عندهم المشاعر السلبيه دي، فبيرفضوا ان اي حد يقرب. تفتكروا ان في زوجات ممكن يكونوا بيعانوا من تشنج مهبلي لا ارادي وما تعرضوش لاي نوع من انواع العنف البدني او الجنسي؟ الاجابه ايوه. لما بنسال هل في اي نوع من انواع العنف البدني او الجنسي اللي مريتي بيه سواء شخصيا او سمعتي عنه او عاصرتيه، يقول لك لا. فده مش مرتبط بده، اللي مرتبط اكتر هو طبيعه الشخصيه. هل هي شخصيه قلوقه، خووفه، تخاف انها تجرب حاجات جديده، من النوع اللي تحب دايما كل حاجه تبقى عارفه اخرها ايه؟ لان لو انا من النوع اللي عايز اعرف كل حاجه اخرها ايه وبقلق وبخاف من التغيير، طب ما هو اول علاقه في اي حاجه هتبقى جديده عليها. الشخصيات النمطيه، الشخصيات القلوقه هي اكثر عرضه. لكن تاني ااكد، مش كل واحد نمطيه ولا واحده عندها قلق هيبقى عندها تشنج مهبلي لا ارادي. ايه حظك يا ابو حظيظ؟ وبنكتشفها بعد ما يتجوزوا. هم نفسهم لما بيكتشفوها احيانا بتبقى هي مستغربه ايه اللي حصل، وبيحصل هنا كره اللهب بتتكون. هي بتلقي عليه اللوم انه مش عارف، وهو بيلقي عليها اللوم ان انت مش متيحه لي ان انا اعرف. واحيانا كتيره تكرار المحاوله مع عدم النجاح، مش عايزه اقول الفشل، بس بيحصل انه ما يتمش المراد، الراجل يبتدي يصاب بضعف انتصاب. وهنا بقى يبقى ده جاي نتيجه تكرار المحاولات التي لم تكلل بالنجاح.